البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ رمضانكم مبروك ان شاء الله، بالصحة والسلامة وطول العمر باش ما تمنيتو. هذه كفته ديال مع الصوص، كفته مع الصوص مشرمله مريقله. دابا راه قريب ينشف الصوص، غادي ندير الجبن. كيجي زوين هذا الجبن اللي تيذوب ديال الماكلة. دابا غنطفي عليه.